إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا يا ربنا يا إلهنا يا خالقنا يا رازقنا وارزقنا بصورة شفاء كاملا عاجلا من كل عيب ومن كل داء ومن كل عين هامة ومن كل عين لامة اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا ربنا يا إلهنا يا خالقنا يا رازقنا وارزقنا وأنت خير الرازقين आंखें बंद रखिएगा सबकी आवाज़ है बुलंद आवाज़ से 3 दफ़ा कहिए अल्लाह अकबर 3 दफ़ा सुबहान अल्लाह बुलंद आवाज़ ब्रीरा बच्चे आपकी आवाज़ भी है 3 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह
तीन दफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, तीन दफ़ा बिस्मिल्लाह,